قوست واحد وقع بعد ما زتيت بنش برا، وقوست الثاني كمش ايده بخاصرته. حطيناه بالسيارة واخذناه معنا على اساس نوصله على المعهد، وطلعنا فيه على منطقة بعيدة. دليته على المحل وعلى البيت. وفتنا كان مع مبلغ من المال ومع ذهب، ربطناها هي واخوها واخذنا المصاري والذهب وطلعنا. دفشني لبرا، بدفشتي لبرا عماد كان مقوص طلقتين بالبيت. فتنا لجوا على البيت على اساس انه دورية مياه، نحن دقينا الباب فتح لنا الزلمة، فوتناه على البيت لجوا، كتفناه وفتشنا البيت، اخذنا من عنده مصاري وربطنا الزلمة، وكنا 4 اشخاص نحن جوا. الامن الجنائي دائما متواجد على مدار 24 ساعة بصفة ضابطه مانعة قبل حدوث الجريمة ومنع حدوث الجريمة، وضابطه قام على الجرائم التي ترتكب.